هاي بدات. بسم الله. هذه ما كانش حبة محلولة. بسم الله. شيشو الأولى. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مرحبا بكم toujours كالعادة في ال live تاع عمكم ولد حدا. موسى راه يتفرج، موسى قهوة. أم ياسمين ما كيشتي الأولى، معليش المرة الجاية إن شاء الله. نبداو بسم الله. هيا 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 الحباب، هيا روحوا. شوف عندنا l'affaire هادي، هاي خلصت، انا عاودنا لكم منها. prix كالعادة ما زاد ما والو، 80,000 برك. كرافة باهية ب80,000. مرحبا بكم. شوف عندنا سلعة الترك هذه كامل راهي متوفرة، رانا عاودنا منها كامل. اللي خلصت وجاو على جالها وما لقاوهاش راهي كاينة. البلارة تاع الوردة هاهي، او الغطا تاعها والداخل. البلارة ال carré هاهي كاينة. البلارة هذه اللي خلاصت البهيونة هذه هاي كاينة ثاني. les prix 10,000 كامل. زيد هاهي البلارة هذه جديدة، ها ميرادان 10,000. ارحي. زيد العصارة، ها الناس بزاف جاو ما لقاوهاش، هاهي عصارة وبلارة زمارة 20,000 برك. الطاس، طاس راه متوفر ثاني وكامل، تديو باذن الله كمية كبيرة بربي ان شاء الله تديو كامل. عندنا l'affaire هذه جديدة، ها هاي اللي وريتها لكم قبيل، قرعه بالكاس تاعها باهيه ما شاء الله. ها ترك، صناعة تركيه، وكم على بالكم اتراك فراهم يخدموا هذه تاجي ولا كاين اللي نوض ريقوناش والله يحفظ يسطر في الليل. حطها والو. ها كاس يتغطى، سما شغل قرعه مغطيه، يشرب ويعاود يولي يرقد. ها هاي صغيرة في الحجم باهيه، ب les couleurs، trois couleurs، جاية هكذا en boîte coffret. La boîte تاعها باهيه ثاني ما شاء الله. ال prix 30,000 تركيه. زيد عندنا البلاره هذه، ها هو 10,000، deux trois couleurs. زيد البلارة الحرشة هاي كاينة متوفرة. الريشة والفيرساتشي كاينين. جبنا هذه ثاني la couleur جدد، هادو خلصونا انا عاودنا جبنا منهم. La carafe تركي 30,000. وجبنا لكم العسالة، هاي العسالة وفيها حتى couleur جديد ثاني يا سيدي. هاي وقولوا ولد حدا ماهوش ناس مليح. هاي العسالة couleur جديد متوفرة ثاني، ومرحبا بكم كامل بإذن الله تديو منها. وهذه la couleur اللي مولفين، عسالة عسلي، هذه la couleur عسلي. وهذه ماهيش عسلي، هذه strawberry فرازة. عندنا هذو انا جبنا les couleurs جدد وموديلات جدد ثاني، des motifs جدد. كاين شغل chandelier طويل هذا، وكاين ال rond هكذا باهيين ما شاء الله. غدوه ثاني عندنا ان شاء الله موديلات واحد اخرين جدد ب les couleurs. كاين ال doré في الروج، كاين l'argenté في الروج، كاين في ال moucheté. ال prix 230,000 كالعادة. زيد عندنا l'affaire هذه، ها جبنا لكم affaire باهيه. التسياق بليش انا عبود راه مصباح يقول تاع les hôtels، تاع les hôtels. ها هي عن يدور هذا 360 درجة، تخدم به كيما تحب. ومن بعد كي تكملوا ها هنا يتخبى، وهنايا يعصر، ها يدخل هنايا هكذا يعصر كلش، لو سخ حاشاكم هذاك كل يخرج. تعاود هكذا وتطلعها، اي طريق تطلعها تطلع facilement. فيها ثاني منا باش يفرغ الماء. ها هي deux bouchons، ها منا ومنا. تسكر وتعاود تحل، تديمونطا ثاني باش تتعمر ولا ها تديمونطا كامل. المهم ال prix 180 mille، باهية ثاني ما شاء الله. حتى هذا يديمونطا تاعها كامل يتخبى. زيد زيد هنا ça y est كاين عزوز، ها وراه هاي روح نويسر، ها روح طراش نهبطو لتحت. جبنا لكم des affaires باهيين اليوم ان شاء الله يعجبوكم. مازالت ما لحقتش كامل السلعة، غدوة ان شاء الله ثاني يزيد يلحق arrivage جديد باذن الله. الروبو هاهو 160 mille toujours كالعادة. جبنا لكم هاد l'affaire هادي عزوزة هروة. كاين هذا هو coupe-glace صغير، هو زعما تي بصح ماهوش تاع تاي، ما يستعملوش في التاي، مثلا تحلية ولا jus صغير هكذا ولا باهي. المهم هذا كان عندنا من قبل الكبير تاعو صغير، دوكا هذا يدير 6 ب40,000. افتح لي هذه انا ما جبتهاش وجات والله ما على بالي. السومة هذه الغدوة ان شاء الله. ها هي باهية ما شاء الله، حاجة يعني top. عزيز هي هز هز هز. ساعة. ها نحي هذه ثاني باش نجبد هذه بها بولادها، بها بولادها. هاي جات، هاي بنيتها كالعادة، ال prix ما تبدل ما والو. هذه 30 mille، وهذه قدام انا عملت 40 mille، يعني 70 mille، 70,000 ولا أكثر، والله ما على بالي، أنا بديت نذهب ça y est. زيد زيد زيد، عندنا هاد l'affaire هادي la râpe، la râpe هاهي تاع البطاطا تاع كلشي، تخدم كلش، فيها بزاف les moules، 6 les moules، 6 les moules يتبدلو، وال prix 20 mille. ها هي عندها من تحكم فيها ربعة برك، راح تشوفها عزوز هروة تاع السياق 180,000 قلنا. شو تشوف هذه؟ يدي يدي على بالك. ها les moules تاعها، les puces، puce Djezzy، puce Mobilis، نجمة، أوريدو، ألو. ها هنا يتبدل، تبلاصي هذه تنحي هذه. المهم كلت في رزقي على ها هذه تخرج بطاطا، هذه ما على بالي. المهم تبراشي كلشي، multifonction، مليحة باهية. ها واش تخدم، ال prix 20 mille. ها قرب شوف، ها واش تخدم كامل، تخدم كلشي. ابو بوبس ما فهمتش برا مكتوب واش من لغة. المهم مليحة تفيدكم في الدار، prix 20 mille. زين عندنا هذا coupe-glace هذا صغير باهي ما شاء الله، ال prix غدوة صباح ان شاء الله نقول لكم عليه، هذا ما عندناش اليوم. كاينه قرعة هذه العوجة، ها هي جميلة تبان. هذه ثاني رادة كنا نبيعو فيها ب100 و120,000، ال prix 90,000، السومة هايلة. زيد هاي الساعة، ساعاتي الحمى، trois couleurs، blanc noir و بريق، ساعة بريق. prix يا ربي نسيتها، 40 mille الله أعلم. اليوم المهم اليوم راه les prix ما كانش، نصهم راه ما كانش. ها روح زيد كاين هذا، قرب شو قرب قرب زيد. ها prix 10,000، باهي يصلح لكلش، مليح مليح ان شاء الله، ديروا فيه كلش. ها عندنا الجزوة هذه، جزوة تركية، ورا الصغيرة ورا الكبيرة ما حلوهاش. هاي هاي الكبيرة هاي. هاي الجزوة، الجزوة. زجاج باهية ما شاء الله، تاع تسربية برك، باهية، حاجة باهية. رايحة شغل جزوة برك، وهي ماهيش جزوة ما والو. المهم هاي قرب لهم يشوفوا تاع واش وراكم هبط توريهم الشباب. كنت عارف. ها l'hachoir ها هو double clic. هذا ناس بزاف داوه وما عرفوش يخدموا به، هكذا ما يمشيش، لازم له double clic. هاك فا يمشي، هاك فا يحبس، double clic c'est bon، double clic باه يمشي. شحال من واحدة قلبات وقالت لي راه ما يمشيش، من بعد مشي. معليش لا علينا. زيد ورينا منا، ورينا منا نشوف. تاع القارص خلاص عاودنا منها. وراك تصور، جاك تصور. واحدة قالت لك ناعدك على الميكرو. صراحة. توكلت في رزقي. روندر هذه شكون عيط؟ بريفي. هو ما تعيطوش. ايه تاع المان صاي، هذه درت لك dédicace. المهم قلنا هاي تاع porte lime، porte citron ولا ما على باليش يديروا فيها، تاع القارص. المهم السعر 20,000، هاي متوفرة. زيد ها جبنا لكم récipient هذه جديدة ثاني كبيرة باهية ما شاء الله، 45,000. تسمى مازالوا عندنا في زوج. ها هي هذه أقل من هذه شوي، بصح هذه ثقيلة عليها. ها زيد وري لهم حبيبنا حبيب الملايين، 35,000 toujours راه كاين إن شاء الله. زيد ها روح تشوف عندنا هذا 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 هذا، جبنا لكم des modèles جدد اليوم باهيين بالبزاف. coupe glace à verre باهي ما شاء الله، cristal prix ثاني غدوة إن شاء الله، الله أعلم، الله أعلم. 33,000 كالعادة. كاين هذاك، كاين هذا ثاني فليت. ها يا عزوز قرب لي هنا. ها فليت راهي بانه. ايه بان مليح. ماشي بان. ها ولا يبان. ها زين عندنا coupe glace هذه الرامكا نتاع flan ولا المهم تحلية toujours ثاني 3 ب25,000، 6 ب50 كيف كيف. كاين هذه 3 ب25,000، 6 ب50,000 باهية ثاني ما شاء الله. السلعة هذه هاي toujours كانت كاينة تاع البارح. ها دور منك. كاين كاس هذا باهي ordinaire تاع كل يوم pour toujours، بصح زادوا له dessin هذه باهي فيرساتشي. ها كاس l'ordinaire ولا حكيت ليه الفيرساتش. ها Louis Vuitton هاي بان. وكاين شانيل. Louis Vuitton ثاني هكذا. ها 6 ب25,000 prix، 6 ب25,000. هذا 6 25,000. زيد ها زعما نظمها. طار بالو ذاك النهار ومازالوا يحوسوا عليه دوك. ها 10,000. هذا دوكا في الباطا 6 ب60,000. هاي la boîte تاعو جاي باهي ما شاء الله. كاين هذا ال bol، عرفت البوله هذه marbré جاية في ال verre، صغيرة في ال verre والكبيرة هكذا في ال marbré رخامي. هاي تبان كبيرة، هذه كبيرة 10,000 والصغيرة 3 ب20,000. راهي floue قالت لك، ها قالت لك ماش تبان، انت راك تقول راهي تبان. عزوز راك غير تخرج. عندنا الطاجين هذا ها هو prix 20,000 بال dessin، كاين 25,000 ولا 20,000 متوفر ثاني ما شاء الله. كما دور كي يقول منها دور منها يا اخي عزوز، ديما مش مال ماك مصور مرة عزوز. هاي ها رحت بوبيطة. بربيطي اسم هذه. سوبيرا. سوبيرا، سوبيرا، هام les bols تاعها كبار شوية باهيين. style الاتراك ربعه بار. ربعه، هذا نتاع قور، هذه مش تاعنا. هاي السومه تاعها 110,000، باهية ثاني. ال bol هذا toujours راه كاين. شنو هذا؟ الاصفر، الاصفر بطيخي، بطيخي. طرطري. زيد. كاينه هذه، كاينه ثاني، كاين ثاني. خلاص، زين زين زين. وين راه ايه، هام l'affaire، ارواح هريا هريا. هاي بيترا، les couleurs في زوج، ال rose ولا هراش، red and pink. ها red and pink، même prix تاع المرة اللي فاتت. سومه صغيرة دير 250، والكبيرة دير صغيرة 1250، كبيرة 1570، 1570 الف. مشات ما شاء الله وداوها واستحسنوها الناس كامل. هاي كاينه متوفرة ب les couleurs ثاني، ال rose ولا الروج. بلا ما نضرب نحلوها، راهي معروفة وعند الناس كامل. جبنا لكم اليوم هذا ثاني، تقطع شوية وها عاود ولا، و quantité ما كانش بزاف، يعني هذه الاخرى ان شاء الله باش ما يزيد يدخل. ها هي تاع المرة اللي فاتت اللي تعلقوا فيه هكذا ومن بعد تعلق. المهم غنشوفر ال prix 10,000. كاين شيواوا ثاني toujours prix 10,000. جات تاع الودنين قبيلة، جاتني فين ترى طلعت لي والله. زيد. المهم هنا راه خمسة شرقيق. يا ربي، واش كاين ثاني؟ واش ناسين؟ واش ناسين؟ والله ما على بالي، انا ما جبتش. قليل يا سيدي، قليل كيسان. المهم هذه ايه شراني نسيت، يا حسراه يا عزوز اللي يتكل عليك. اروح اروح، جبنا لكم هاد l'affaire هذه. طبسي العوج اللي كان عندنا من قبل، فيه الوردة باهي ما شاء الله، وردة بهاتو بالبزاف. ها هي la série كاملة، وهاي البولا، وهاو اسمه هذا. غميقة. غميقة كبيرة. وكاين وراهم ال ovale، ايه محطوط عليهم. دوك نوري لهم، دوك نجيبهم ال ovale. توكلت في رزقي. اخ اخ على عزيز ها. قلنا واحد ندير مانيش اختبار. قادر والله. ها ال ovale كبير وصغير، ال prix 30 35. هذه كبيرة، ال prix 30,000. وكاين هكذا par exemple تجي هكذا، هادو 15، البولا 15، هادو 20 20، plat creux، وال plat كبير 25,000. هذه هي، ها جات وردة ما شاء الله ستار. المهم مرحبا بكم، وغدوة ان شاء الله ثاني كاينة سلعة جديدة في الليل بإذن الله تلحق. مرحبا بكم. المهم كاينة هذه السلعة اليوم، هذه هي، هذه يدي توجع، يدي توجع، ما نقدرش نديرو live بلا من تحية للبابور حبيبنا. زيد كاس الاخضر راهو نقص من هيه، هذا كيما استبركناش به اليوم ما خرجتش، خرج ال live عيان. ها راه الكاس الاخضر déjà موديل اخر. هذا هو خلاص، ضلوا تضحكوا عليه. ها خلاص مازال هذا نزيدو نندبو عليه شوية راه يروح. هذه هي المهم، هذه هي. مرحبا بكم، السلعة كاينه toujours متوفرة راها. هذه ها بقيهم على خير، بقي. يا بقى قال لك بقيهم على خير. مرحبا بكم، بازار سلطان روتيلاك سطيف. نثبتو رانا في ولاية سطيف. رقم البازار 07 70 16 16 40. توكلت في رزقي. واخر مرة بربي ان شاء الله ندير live بلا ما ندير renvoi، باذن الله من جاي ندير renvoi، فكروني فيها. هذه هي ان شاء الله، رانا وريناكم السلعة كامل. ها هي اللي قلت لكم، هاي الكمية المتوفرة 80,000 خلاص، انا عاودنا منها السلعة ما شاء الله، خلاصت سومتها ثاني ما شاء الله 80,000. الرعد هذا هو الرعد تاع الصح. المهم بسكليت، بسكليت جبنا لكم vase décor، هذا باهي صنع تركي ثاني، ال prix 30 mille. مرحبا بكم. Toujours بسكليت كبيرة ثاني هاي كاينة. ها هو بدون تاع تسياق حاشاكم، قلنا يدير 180,000. ندو الجليل هذا من لحقتي، يا حسرة احنا راح نكملو انت لحقتي. المهم العسالة قلنا هاي كاينة، السلعة هاي ما شاء الله متوفرة. تصوير عيان، والله ماني قادر نوقف. Courage برك. المهم النعش هذه هاي كاينة ثاني 20,000. المهم اليوم ما فيها لا poubelle لا ال car تاع جاري لا ال fourgon والو، direct النوم. هذه هي. مرحبا بكم. الفيديو هذا راكم تلقاوه في قناتنا تاع اليوتيوب اسمها بازار السلطان روتسيلاك سطيف. قناة اليوتيوب اسمها بازار السلطان الصفحة الرسمية، و صحاب اليوتيوب قناة la page تاعنا اسمها بازار السلطان روتسيلاك سطيف. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم. Toujours كي نجيو نديرو la fin تاع الفيديو نتسامحوا ان شاء الله، رانا متسامحين دنيا واخره. اللي غلط معنا راه مسامح دنيا واخره، واللي غلطنا معاه يسمح لنا، ما كان والو بيناتنا، كلش فايت. اللي زعفوا منا في الايامات تاع الايامات يكون الغاشي الله غالب، ما هيش دوك ال défaut فينا هنا. سي نهار ارواح تخدم هنايا وتشوف كيفاه يصرى لك، لازم تتقلق. الحارة وجا قبيل دا صوالح وروح. هذه هي، مرحبا بكم. نهار السبت زعفت وحده مالفه تجي تشري ليا، قالت لي نبلوكيك. نقول لها ودي الله غالب، لا عاد تتفرج، قول لها ودي الله غالب، غير زبونه دائمة ونشتيوك صافي. ذاك النهار الله غالب، ربي يجيب لك الشفاء ان شاء الله. هذه هي، اللي زعفوا منا كامل الله غالب. صح علاش ما نشنفوش في la caisse؟ ما كاينش اللي يشنف في la caisse. ماشي affaire تشنف، تجي دوكا تلقانا نضحكوا لاباس bien. خطرات راه مثلا la chaîne في la caisse ونسا واقفين يستناو، وحده تقعد تقلق فيك ساعة وعاود يدير لي هات لي منا، اها دير لها sachet، تقول لك راني بطلت، ونسا واقفين. لخاطر نسا واحدة تجيك مني تقول لك سلك عليا انا الاولى، ماهيش logique. هذه هي اللي لا يولي فيها تشناف. والله تالي هنا ما نشتو نشنفو، ما نشنفو على الناس، خاوة خاوة وحباب الناس كامل. Les vestes مازالو كاينين، ورانا كل يوم نحطو موديلات جدد كاينين كمية كبيرة. شكون اللي كسرت كيسان؟ اللي عاد كسر والله زرقو. انا ثاني اخا كل زعفو. المهم يا سيدي اللي زعفو واش نقولهم، نطلبوا منهم سماح. Je demande l'excuse من اي واحد غلطنا معاه. انت ديما تتخنزر والله غير ناس مليح. والله غير ناس مليح. ممكن نطيح في نهارات هكذا قلقة ولا كذا ولا هذه هي. المهم انا قلت لك السماح بيناتنا، اللي غلطنا معاه يسمح لنا، اللي غلطنا معاه يسمح لنا دنيا واخره. راكم مسامحين وانتم ثاني سمحونا، تهلاو في رواحكم، مرحبا بكم، السلام عليكم.